مرحبا. أهلا وسهلا دكتورة، تفضلي عندي. أهلا وسهلا. فيكي. شكرا. يا أهلين بالدكتورة. الحقيقة قد ما تشكرتك قليل. لا ولو على شو؟ أنا ما عملت غير واجبي. Sorry. خير، فيكي شيء؟ شوية حساسية، وتخيلي إنه ما عم يصح لي يروح لعند الحكيم. حتى الدكاترة بيحتاجوا مين يحكمون. ايه والله. جبتي التحاليل معك؟ ايه جبتهم. تفضلي. ايه في عندك نقص بالكالسيوم وفيتامين D، بس أنا برأيي خلي الدكتور تبعك هو اللي يكتب لك على الأدوية مشان يعرف قد ايه بده يعطيكي نسبة يومية. ايه طبعا أكيد. أنا أمه لكريم. Sorry؟ أنا منى معوض، أمه لكريم معوض. ألما؟ أنت شو عم تعملي هون؟ وأنت ليش معصب هالقد؟ حبينا نتعرف على بعض. بصفتكم شو بالضبط؟ Sorry، يعني أنا ما كنت بعرف إنه حضرتها بتكون أمك. ما كنتي بتعرفي؟ ملكة قاعدة معها. يعني أنا مالي فهمانة ليش معصب هالقد؟ والله أنا شكلي اللي ماني فهمان شيء بالمرة. بقدر أعرف شو قصدك بالضبط؟ فينا نحكي على المكشوف؟ أنت شو بدك مني؟ ولا أنا مجرد مشروع براسك لتصلي للي بدك إياه؟ شو؟ إلي أنا عم بتقلي هذا الحكي؟ الأحسن إني أسكت بلا ما أغلط أكثر من هيك. إيه فعلا الأحسن إنك تسكت، أصلا ما عاد في داعي تقول شيء، يلي قلته بكفي وبوفي.